النهارده اول يوم لنا في الشغل بعد اجازه العيد وشكلنا هنروح متاخر منك لله. مدخن مدخن، رد بقى مدخن. الو. فين يا مدخن؟ انت لسه نايم لغايه دلوقتي؟ اتاخرنا يا ابني. اتأخرنا على ايه يا حسين؟ في حاجة ولا ايه؟ انت لسه بتسال يا ابني؟ اتاخرنا على الشغل. ثواني بس انا هنزل افهم منك اهو. يا نهار اسود، ربنا يستر بقى وما نترفدش النهارده. هو في ايه يا حسين؟ هو الواحد مش هيعرف ينام في الاجازة دي شوية ولا ايه؟ اجازه ايه يا ابو اجازه؟ الاجازه خلصت، يلا خش غير عشان ما نتاخرش على الشغل. يا ابني اجازة إيه اللي خلصت؟ مش احنا واخدين اسبوع بحاله عشان العيد؟ ما الاسبوع خلص بقى خلاص، كل سنه وانت طيب. يا نهار احوس، اجازة العيد خلصت؟ طب ازاي؟ مش الوقفة كانت امبارح؟ يا عم وقفه ايه؟ بقول لك اجازه العيد خلاص خلصت والنهارده اول يوم لنا في الشغل. انت بتتكلم بجد يا حسين ولا بحاجة حقيقي؟ بتكلم جد طبعا. لا حول ولا قوة الا بالله، ده انا ما لحقتش اكل كحك العيد حتى. كحك ايه يا مدخن؟ بس ده كان عيد